والله هي الفلوس اللي تريح البال، فاكيد الراتب الشهري، فهي من تجي الفلوس يرتاح البال رسميا يعني. اصبحت المادة كل شيء. طبعا وسيلة لكل شيء. كل شيء. لا، كل شيء. هسه انت ما تقدر تروح من هنا لهنا ما عندك فلوس، شو تسوي؟ بس مو الفلوس مبالغ الكبيره. الكم الرد، الفلوس كل شيء بالحياة ولا لا؟ بعدها الصحة، أكيد الصحة والعافية ما تتعوض، بس أنت هسه لو مريض شلون تعالج نفسك؟ غير أكو شيء اسمه فلوس، لوس اللوس. أكيد طبعا، يعني احنا ما قلنا شنو أكثر شيء إنه مفيد بالحياة؟ الفلوس. راحة البال. الصحة والعافية، إيه. راحة البال، ايش اسوي بالفلوس انا؟ مو هي الفلوس تجيب راحة البال، اي. هسه لو جت فرصة تسافرين مع شخص دولة، هاي السفرة 10 ايام مجانا، من تاخذين وياك؟ أطفالي أكيد وأمي.